زقفوا لك، زقفوا لك، زقفوا لك، شو بدي اقول لك يا محمد؟ زقفوا لك، شو بدي اقول لك؟ حلو، حلو كثير، كلك حياة، كلك énergie، كلك شكرا. كلك على بعضك حلو. صح. حلو، قلت لك بتحط فينا فرحه انت عم بتغني فظيعة. حبيبي. لانك انت من جوا ابيض حبيبي الله يبارك لك. وعيونك مضووا، عيونك هن the mirror of the soul، the eyes are the mirror of the soul. حبيبي الله يبارك، بس انا ما بفهمش بالانجليزي معلش. هي مسبة، عم سبك هلا، عم بشتمك. بقول لك العيون هن مفتاح القلب، فانت شكرا. ادائك مبين قد ايه عم تغني من قلبك، وقد ايه حماسك، انتبه حماسك طلعك محلين برا كذا محل، بس انه مفهومين لانك اعطيتنا good vibe، اعطيتنا énergie، اعطيتنا خليتنا نحب الحياة مثل الكلام زيت شيء، عيشنا الحالة. برافو، هو انبسط فيك. شاب خالد هو من اهم فنانين العالم العربي، المغرب العربي، اطربته مثل ما اطربتنا يا محمد، شو بدي اقول لك حبيبي يعني. شكرا. بتستاهل تكون بستار اكاديمي، بتستاهل تكون star كمان. شكرا عندي. برافو على اصلك. على راسك. يلا سمعونا بعد. الله يبارك لك. صوت رقم 2 محمد. شكرا لكم. شفت كيف مجتمع على الشغلة الحلوة كلنا؟ شفتوا كيف مجتمع كلنا على الشغلة الحلوة؟ مين هلا؟ اول مرة الواحد على المسرح. ايوه حمادة. حمادة احنا رقصنا عليها. زحمة عليك عليك. ايوه. يلبس بروحه يعني ما له شغل باحد. اقول يعني ما لك يعني قوي هذا. ايوه. هذا المكان. حلوة. ليه؟ غريب. لا لازم. طبيعي يا ولد. شفته شفته. قوية. حلو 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 حلو. مجنون. لا يا محمد، لا محمد، محمد مسموح مسموح. شو؟ شايفه نجم. حبيبي اسمع. كلنا شايفينه نجم. حبيبي. كلنا شايفين ليا نجم، نجمه، وكلنا شايفين غاده نجمه، وكلنا شايفينكم كلكم يعني، بس انه صار شوي شوي الصورة توضح، بس تلاقي حالك اخر شيء انه بيبقى نجم واحد، هي ستار اكاديمي اللعبة. طيب محمد كثير حلو، كثير كثير. انا صعب اتقبل شيء بعد بهاء سلطان، بهاء سلطان بالنسبة لي انا يعني انا بالنسبة لي مخيف، يعني من الاصوات من مصر اللي بتذبح. فنسيتني، برافو، حطيت شخصيتك. هذا كنا بنحكيه على طول انه حلو واحد يحط شخصيته. عملت قصص ما بتيجي على مخ حدا، ما بتيجي على بال حدا. لها علاقة فيك بالنتعه تبعك بالمغنى، بحبها هالزعرنه. ايه و برافو على ربك، وعن جد بتفاجئني، بحب هيك انا اسمع شيء ما كنت ماني متوقعه، اللي بيطلبوا منك على طول تنقذوني. حلو اختيارك للعرب بمحلات ما بتيجي على راس لحدا، حتى انا كموسيقي يعني ما بقول فظيع كيف جابها، كيف اجت على مخه. حلو حلو حلو، very nice. caractère ك بالغنيه، لابسك، okay هذا ملعبك، ما بدنا كثير نعطيك crédibilité عليه، انه هذا ملعب، هذا لونك، اكيد بدك تبرع فيه، بس انه ما بتخيل هالقد بتحط عرب حلوة بجماليتهم، بهالقد جمالية حلوة، وايقاعك فظيع وعصبك حلو وشكلك فظيع على المسرح وال energy تبعك. هيك ستار اكاديمي هيك بيكونوا، زقفوا له مني هيدا. شكرا. برافو برافو محمد، برافو. من القصص اللي ما بتقطم بستار أكاديمي، ما قطمت السنة هي محمد. حبيبي شكرا. مرة واحدة يمكن، بس لا تعتبر بالنسبة. شكرا. بس على 14 prime which is very good. برافو يا محمد، برافو. شكرا. برافو، برافو، برافو. طيب بوسونا play.